فيديو جديد من الالدي هاد النهار. مهم كاينين هميزات، كاينين تخفيضات. هنا في البداية حاطين هاد الوقيد، بالنسبة اللي كيتسهلك الوقيد راه حاطينه وفيها بزاف ورخيصه صراحة. كاينه هذيك كاينه الكبيرة، ها نتوما دايرة 0.99، يعني دايرة اورو. وهادو البرايك ديك الطوالين، المهم داك الفردي داك الكابوس الكبير، ها نتوما هذا راه فيه الماركة اللي كتعمر، تشري التعميره وتعمريها، دايرين اورو و99. يعني هاد الخريبقات راه كيتحتاجوا صراحة، حاطينهم هنايا ايوا في البديه داكشي علاش. وهنا هاد les bols هادو حاطينهم، هاد السوبيرات ديال الزجاج والطابة ديالهم ديال البلاستيك، ها هما هادو كيصلحوا عاوتاني للثلاجه، يصلحوا كلشي. مهم دايرة هذه ديال البوطيه، هاد البريسيو ديال القرعة وديالهم، يعني 4 اورو 3.99، راهم كاتبين هو سميتهم وسميت القرعة. هذا ها هي القرعة ديال الزجاج غادي نوريها لكم. هنايا كاين فيهم 3 د اللوينات حتى هما، وهذيك اللي من برا راها سيليكونه، يعني واخا تيطيحوا ما كيتقص ما كيتهرسوش. هانتوما حاطينهم، حاطين كويشات، حاطين بزاف ديال هنايا. هاد الطاسه ديالها يعني ديال القهوة فنجل، اهو زوينة حتى هذه على هاد الشكل بحال هكا، كتجي هذيك من فوق منها فوق هاد بحال كتحطيها فوق الطاسه فوق الفنجان. هذه هي مصوره هنايا. وهذه البريق، بريق حتى هو ديال اللودع ماشي ديال البلاستيك، يعني هما كاتبين cafetière، ها هي cafetière تكب، يعني كتكب فيها. المهم بريق، راه حنا عارفين البريق شنو هو، بريق نتاع اللودع ديال الدجاج. وهذه زوينة بالنسبة لل madeleine، لاي شي حاجة هكاك تعمروها صغيرة بحال ال madeleine، الناس بغات ديرهم في الكويطات ديالهم، كتعمروا العجينة هنا وكتوركي هنايا، كتكبي غير ديك القياس صافي كتحبسي، ما كتخمطي ما حتى شي حاجة. زوينة انا هذه كانت عندي، كانت نافعاني صراحة. الثمن ديالها ماشي غالي بزاف، وصراحة كتهز، يعني راه تهز لك كاع العجينة اللي غادي تخلطي تكبيها فيها وتعمريها. شوفوا الثمن ديالها رخيص بزاف، 3.50 اورو. هنايا هاد ال pack ديال المقالي اللي رخيص صراحة، فيه 3 وكلهم بالطابه ديالهم، يعني منهم طيبي فيهم منهم تقلي فيهم، كلهم بالغلاقه ديال الدجاج. هانتوما فيهم الكبيرة وفيهم المواسطه وفيهم الصغيرة، صراحة فنين ب20 اورو. راه واخا الظروف ما درتو ما تلقاوهم بالثمن، كيديروهم في كاريفور مرة مرة، ولكن ما كيكونوش صراحة دائما. هانتوما 3 ديال المقالي ب20 اورو، يعني طايحين رخاصين بزاف. بالنسبة لهاد الكويشات ها هما هنايا ديال الكاشمير، فنين صراحة، الثوب ديالهم غزال ما يتحبوا ما حتى شي حاجة فيه، وفيهم المتروس يعني كبارين يجوا فوق، تغطوا بهم الكاميرا ديريهم عليك هكا. المهم فيهم الطول وفيهم العرض، ها هما راه 2 على 42، 22 على 42، يعني طوالين وكبارين. فيهم 3 تاع الالوان، فيهم ال gris المغلوق وال gris المفتوح، وفيهم 4 والباج وهاد البيردي. هذا ديال الفوندا ديال الكورت ديال الكورتشا حتى هي، هما المتروس ديالها، يعني حتى هي فيها المتروس. وديال ديال دابا زعما سخونة ديال الصهد قلت لكم. بالنسبة اللي كيتغطى بال couvre-lit كتخشي فيها، كتشوفي الميديده اللي عندك وكتجي زوينة. فيها 2 الوان، وتا هي الثمن ديالها داير 20 اورو. بالنسبة لهادو الصبانات، هادو هما نيت، ولكن كاينين الصبانات دايرين هذاك الثمن. هاد الكويشات راهم déjà كانوا ولاو عاودوهم حتى هما زوينين، هادو رخاص، هادو حاطينهم بنفس الثمن. كاين اللي ديال هنا نفس الثمن دايرين ليهم. وهاد الكريسي هذا قال لك يعني اللي بغى يجبد شي حاجة يطلع فوق منه، كاتبين هنايا شوفوا شحال كيهز هذا، ولكن لا ثقة خلاوها ثقة. المهم ما نتيقش، هانتوما كتوقفي فوق منه وتجبدي، طلعي تجبدي شي حاجة ولا تمسحي. المهم ها هما حتى هما الثمن ديالهم 5 اورو، دايرين ليهم 4.99. جابوهم رخاصين على هذيك المرة، ديك المرة جابوهم غاليين. في ليدل يا ربي جابوهم غاليين. هاد الزريبيات حتى ندوز من الجهة الاخر نوريكم الثمن ديالهم. بصح راهم كبارين حتى هما زويونين، غير هما ماشي من الماركة ديك اللي كتصبن في الماكينه، هادو الماركة الزرابي ولا ديك القاصحين، وفيهم حتى هما المتروس ديالهم هنا وكلشي فيهم واللوان ديالهم. هاد الميني ماكينة الثمن ديالها هو هذا، ماكينة ديك قصيرة هما كاتبينها وكاتبين ميني يعني صغيرة، دايرة هاد الثمن ها هو ديالها. واللوان اللي فيها هما هادو. صراحة هذه صغيرة حسن، ما عرفت زعما اللي مجربها يقول لنا واش زوينة ولا لا. كانت زوينة ناخذوها، زعما واش كتخيط كما الكبيرة كما الصغيرة، هادشي اللي بغيت نقصد، ماشي على زوينة. وما داكشي راه كلشي هنا كتبينو شحال فيها وشنو كتهز. المهم هذه كتهزيها معاك فين ما مشيتي، بحال هذيك اللي كيجيبوا ب100 وزيادة، هذه جايبينها رخيصة. وهنا هادو اللي ديال البانكيك اللي بغا يديرهم بديبوخوس على حسب الفشطه الوليدات وداكشي كيديروهم، وراه فيها بزاف. ها هي فيها يمكن 7، فيها 7، راه بغيت نشوفها ولكن عاد شفتها هنا مكتوبة 7. كدير 7 ديال الطورتيطاس بحال هكا، الثمن ديالها هو هذا. بكل dibujo فيه شكل، كل dibujo فيه cara ديال حاجة. المهم هنايا هاد المقالي هادو حتى هما الثمن ديالهم هو هذا. هادو راهم كانوا هبطوا منهم شوية، داكشي علاش حطوهم هنايا. فيهم الكحل ويديهم ديال القصدير يعني ديال ال inox، وهما حتى هما الماركة ديال هادو زوينة، ما كتلصقش وما كيكحالوش بزربه، حيت كاين المقالي اللي مع الطراف دغيا كيكحالو، واخا تقلي فيها غير مرة كتكحال. صافي هنايا غادي ندوز باش نوريكم هادشي اللي هنايا. هاد البالطوفات وهادشي راهم زوينين حتى هما، واخا الثمن ديالهم زايد شوية ولكن يتساهلوها صراحة، يتساهلوا هذاك الثمن. هنايا حاطين هادو داك باش كيشعلوا العافية اللي بغا يشعل العافية هي بحال التبن يعني الخش، المهم النجير ولا المهم الخشيش، وبحال فيه الغاز ولا تيشعلوا به كيجي زوين، كيشعل بزربه. الثمن ديال ال alfombra هو هذا، يعني راه حتى هي 40 اورو، بخبيزتها خلاوها يعني طالعه حتى هي. وهذه ديال الرجال دايرة هذا الثمن، بغيت نجبدها من الكرتونه مشدودة ما قديتش، ولكن رطبين زويونين ديال الرجال دايرة 17.99. وديال العيالات هي محلولة الكرتونه، غادي نوريكم الخفة ما نقول لكمش، والرطوبيه يا سلام. هانتوما اللي رجليه تتحرقوا ولا شي حاجة بحالي، هذه هي اللي تصلح. هذه ب16 وديال الرجال ب18، هادو دايرينهم في الكاخط هكا على حساب الرجالوات. وهادو هما اللوان اللي فيهم. بالنسبة لهاد البوطات راهم déjà كانوا هادو شوية قاصعين السميله ديالهم. صافي هادوك الحوايج حاطينهم ديال السخونيه وداكشي راهم منقصين فيهم، هادو déjà راه كانوا ولكن دابا حاطينهم مهبطين فيهم precio. داكشي اللي كان داك السيمانة راه كلشي نقصوا منه، داروا ال rebaja. واخيرا جابوا لنا الخميره ديال الالدي. خميره الالدي شحال هذه هي لا يعلى عليها صراحة في الحلوة وفي كل شيء، ولكن كانوا كيجيبوها رخيصة. شوف دابا شحال ولات، راه ولات بحالها بحال ليدل، جايبينها كيجيبوها غير في ال Navidad، جايبينها ب 92 سنتيم. وال vanille حتى هي جايبينها السكر بالنكهه ديال ال vanille ماشي ال vanille d'origine. المهم ديك الخنيشات راه كلشي عارفهم. هذه خميره واحدة اخرى، وها هو ال vanille هنايا غادي نوريه لكم. هذه راه هذيك محلولة لقيتها، داكشي علاش جبتها وشفتها. المهم هاد الخميره هذه هاد الثمن ديالها، وال vanille ها هو الثمن ديالو نفس الثمن. السكر ديال ال vanille ها هو، هذه ب95 والاخرى ب92. وصافي، وكان هذا هو الفيديو ديالنا ديال الالدي اليوم. نتمنى يعجبكم وتبعوه من الاول حتى الاخر، وشكرا لكم. الى فيديو اخر ان شاء الله.